السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل بخير حبيباتي. اليوم جبت لكم un dessert بزاف بزاف بنين. واش لازم فيه؟ نديرو crème pâtissière، ال crème pâtissière اللي بغيتوها. انا درت هذه تاع les sachets، درت le poudre، زدت معاها 2000 لتر تاع الحليب وخلطتها حتى اللي تقال. نتوما تبغوا ديروا la crème pâtissière l'ancienne، je veux dire اللي نخدموها في الدار، ماشي هذه. نجمو ديرو bien sûr ديرو un demi litre de lait، 3 cuillères de maïzena، 3 cuillères de sucre، وتحركوا حتى اللي تقال لكم، voilà. ورحت درت à côté، بعد اللي طابت لنا la crème pâtissière تاعنا، خليتها على جهة تدفى باش نديرها في فريجيدير تبرد. ورحت en attendant درت crème fraîche liquide تاع الكرطون، طلعتها مع 3 مغارف سكر poudre، sucre glace، طلعتها حتى اللي حكمت روحها. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting? Voilà، après اللي طلعت قطعت شوية تاع banane و fraise وخلطتها معاها ودرتها في الفريجيدير حتى اللي vraiment تبرد مليح. Même la crème dessert اللي درتها من قبل درت لها papier cellophane ودخلتها في الفريجيدير حتى اللي تبرد مليح مليح. نروح في سنيوه حديد ولا زداج ولا سنيوه اللي عندكم، نديرو les petits beurres على هاد الشكل، نستفوهم كاع في السنيوه. Voilà، خرجت la crème pâtissière اللي درتها معاكم حتى اللي vraiment برزت، قعدت 2 à 3 heures، ودرت معاها 5 cuillères تاع la chantilly en poudre. يولي يسموها بهاد الطريقة، راهم مسمينها la crème diplomate. هذه هي la crème diplomate، c'est la crème pâtissière ونزيدو لها la chantilly، c'est la crème diplomate. Voilà، نديرو la crème تاعنا comme deuxième couche. ونزيدو نستفو الكاليطه من الفوق اللي درناها، نزيدو نستفوها كاع من الفوق، نديرو deuxième couche بالكاليطه، plutôt troisième، la première galette، deuxième crème pâtissière، troisième galette. Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? و quatrième couche نديرو la crème fraîche اللي طلعناها مع les fruits، مع ال banane وال fraise. هذا هو الشكل النهائي تاعها. Après اللي درتها في الفريجيدير، درتها في الليل حتى للصباح باش قطعتها، تولي لنا هاد la texture داخل الكاليطه، تحسبوها جينواز ما تبانش كاع بلي كاليطه. كنت غادي نخدمها بلا جينواز، بغيت نخدم جينواز ونديرها معاها، ومن بعد قلت pourquoi pas ندير juste ال petit beurre. راكم عارفين ما كاش الوقت، تجي بزاف بنينه وسهلة et surtout rapide. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، الى عجبتكم ما تنسوش ديروا j'aime وديروا abonner، والى فيديو اخر ان شاء الله. قعدوا في دياركم، n'oubliez pas، قعدوا في دياركم.